اهلا بيكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد علينا كلنا. هنعمل النهارده الغريبه. اول حاجه هنعملها هنطحن السكر. لو انت مش جايبه السكر مطحون جاهز، طبعا ديت المطحنه بتاعه الفلفل والكمون. فطبعا عشان عايزه، ما عنديش الا واحده بس وعايزه استخدمها للسكر، بجيب عيش واطحنه فيها وارمي العيش وبس كده، ما بيبقاش ليها اي طعم فلفل ولا كمون ولا اي حاجه. بجيب بقى كمية السكر اللي انا محتاجاها وبطحنها في المطحنة. لو انتي زيي وعندك مطحنة واحدة بس، عيش ناشف يعني يكون متحمص في الفرن، لقمتين فاضلين مني كده ولا حاجة، حمصيهم وطحنيهم في المطحنة، هتخلي اي ريحة تروح. خلاص، هنستخدم بقى كوبايتين من السكر الناعم علشان الغريبة، ولازم انخلهم. هننخل كوبايتين من السكر. لازم انخلهم عشان لو فيهم حاجة خشنة ارميها. كده معايا الكوبايتين سكر ناعم. وبعد كده هجيب معايا السمنة. لازم السمنة بتاعتي تكون سايحة خالص بالشكل ده، وهاخد منها حوالي 4 كوبايات من السمنة. ونفس الكوباية اللي بعاير بيها السكر هعاير بيها السمنة، هعاير بيها الدقيق. خلاص، لازم اعاير السمنة وهي سايحة. وبعد كده تكون يعني ايه نفس الكوباية، نفس المقادير، كل حاجة. احط في الطبق دوت 4 من الكوبايات السمنة، يكونوا سايحين بالشكل ده. وبعد كده هاخدهم بقى ايه، ادخلهم التلاجة علشان يجمدوا شوية، ما يكونوش جامدين قوي ولا سايحين خالص، يبقوا بالشكل ده. اجيب بقى المضرب بتاعي. معاكي مضرب كهرباء او مضرب يدوي، بس يفضل لو مضرب كهرباء. ولو انت ما عندكيش مضرب وايدك بتوجعك مش هتقدري مثلا تضربي بالمضرب السلك، اعمليه في الخلاط. على ضمانتي اضربي السمنة بالشكل ده في الخلاط، هتديكي نفس الشكل ده. كده السمنة خلاص لونها اتغير وتقلت، بقت عاملة كده زي الكريم شانتيه. معانا 4 كوبايات من السمنة، هنحط عليهم بقى كوبايتين من السكر. يعني نزلي السكر في السمنة وقلبيه، وبعد كده استخدمي المضرب علشان ما يعفرش معاكي. السكر هيطلع زي عفارة كده، فمش هيبقى حلو، هيبهدلك الدنيا. قلبي السكر في السمنة واضربيه كويس جدا بالمضرب بالشكل ده. ولو انت بقى اول مرة بتشوفيني، ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس، تختاري الكل علشان كل ما ننزل فيديو جديد يوصل لكم. كده خلاص، بضرب بقى السكر والسمنة مع بعض. لازم اضرب السمنة لوحدها واضرب السكر مع بعض، وانعمهم خالص لحد ما يبقوا عاملين زي الكريم شانتيه كده. معايا بقى 8 كوبايات من الدقيق، هم اكتر من الكيلو، يعني ممكن ياخدوا نص كوباية كمان من الدقيق على الكيلو. خلاص، فانتي عايري 8 كوبايات ونخليهم، لازم تنخليهم. ده شكل بقى السكر والسمنة مع بعض، لازم يكون عامل منقار كده. كده تتأكدي ان السكر داب وكله تمام. هجيب بقى الدقيق بتاعي بعد ما عيرت 8 كوبايات ونخلته كويس جدا، لازم ننخله. هنحط عليه ذرة ملح ما بين ايديكي كده، ذرة رشة بسيطة كده، علشان لو كترتي ملح هيبان طعمه في الغريبة. مش عايزة تحطي ملح ما تحطيش. هنقلب بقى الملح مع الدقيق وننزل بقى عليه بالسمنة والسكر. وهنقلب بقى ايه، مش يعني هنلم مش هنعجن. خلاص، بالطريقة كده زي ما انتم شايفين. طبعا المعلقة مش هتعمل كل حاجة. انا بس بدخل الدقيق جوه السمنة والسكر، وبعد كده بايديكي بقى تلمي كويس. بصوا كده بلم مش بعجن. وهنسيبها بقى تستريح كده حوالي نص ساعة. لازم العجينة تستريح كويس. جربوا الغريبة بالطريقة دي، سهلة جدا، دقيق سكر سمنة بس كده، مش صعبة. اسهل كتير من البيتي فور على فكرة، سهلة جدا ونتيجتها مضمونة. بشكلها، ولو لقيتها مشققة يبقى انا كده محتاجة سمنة. انا بتاعتي الحمد لله ما طلعتش مشققة، طلعت مظبوطة جدا. انا بستخدم سمنة روابي بالقشطة. لو عايزة تعملي بزبدة براحتك، بس بالسمنة برضو شغال. اجيب الميزان بتاعي، هعمل كورة 8 جرام. كل الكور تبقى قد بعضها 8 جرام، مش اكتر من كده. علشان ما تفرش معاكي وتبقى كبيرة. بس كده، ما عندكيش ميزان عينك ميزانك.
بايديكي كده هتعرفي تظبطيها. اول مره تطلع مش مظبوطه، تاني مره تظبط معاكي. عايز تعملي في نص كيلو، نص الكميه من كل حاجه كده بقى. جربي، ومره تصيب ومره تخيب زي ما بيقولوا، وهتنجح معاكي ان شاء الله. بصوا كده شكلها، بكورها مش ببططها. ما بدهنش الصواني اي حاجه. بحط في صواني الألمونيا دي، صواني فرن عادي، بولع الفرن من تحت بس، يا دوبك الأرضية بتاعتها تحمر، بعرف انها استوت. دي ما بتحمرش وشها ولا اي حاجة، فرن سخن وبس كده. كده بقلبها بقى، بشوفها مستوية من تحت، هي تحمرت يبقى كده تمام استوت. بسيبها بقى تهدى خالص، وبعبيها بقى في علبة او في كرتونة، بس يكون جوه الكرتونة كيس او جوه العلبة كيس، علشان ما الكرتونة ما تشربش السمنة بتاعتي. خلاص، كرتونة او علبة تحطي كيس وترصي فيها الغريبة بتاعتك عشان ما تتكسرش، وتغطيها. وبقت بالشكل ده، جربوها ان شاء الله هتعجبكم. قولوا لي رأيكم بقى في التعليقات. بصوا، انا عايزة اقول لكم مخبياها من ولادي علشان عايزين ياكلوها. جربوها، ومع السلامة، اشوفكم في فيديو جديد.